يا نادين، انت لا اله الا الله. انت قبل ما تلقاني في live، قاعد قبل ما تلقاني live تقول لي داير اعرسك. كويس، انا شوف يا زول، انا قلت لك قبل كده، قلت لك بيه مرتي، ما كل مرة تلقاني في live تقول لي داير اعرسك وتعمل لي مشكلة مع المراة. والله كذاب، والله كذاب، بيشحنني بيقول لي دخل نادين، دخل نادين. لا لا لا، انا ما داير، انا داير كيف حدها. بالمناسبة انا زول داير كيف حدها. منو توقف حدها؟ انت داير كيف حدك، كل مرة تلقاني في live تشبكني، ما عارف مفترس ما يعني مفترس تعرف وكلام زي اعتزال وطالعه مع المفترس. والله يعمل شنو؟ هو رسل لي. تعمل شوف، بعدين ناس تخش لي في الخاص، اهالي وعملوا لي، سووا لي، سووا لي، في شنو؟ رسل لي هو والله. اهلا، منو يا اسمي؟ اهالي كيف يعني اهالي؟ اهالي منو عامل التيك توك؟ من عامي شنو؟ من التيك توك. قول والله من عامي ليه؟ ما لا قالت. قالوا لا، بس في التيك توك ده. اهلا هي ذاتها؟ اهله. اهله منعوه؟ هذا أهله هو ولد، هو ولد، ما هو ما بيت. من ولد؟ Okay. ده ولد؟ ده ولد هاي. يا اخي يا جماعة، هوي يا جماعة. اقول انا ولد، اجي انا تاني. انا موريها الناس دي كلها عادي هاي. بقيت بنت 200 يا اخت، تعالي وريني كده. لا اله الا الله. اجي احمد تاني. يعني ده ولد وانت بنت؟ لا دقيقة يا جماعة، انا الولد منو فيكم؟ انا. ايه يا محترم، احترم نفسك واحترم وضعك. شوف يا اسمك، ما ممكن تلخبط لنا حتى الموضوع. جايين ناس ما تقول شوف يا اسمك ولا شوف يا اسمك، عشان انا ما يعني مفترس على ما في خريان عيانه دولة. طيب. تمام، okay، ده نبيل. الناس مفترس قال لك تعالي، دار من شنو؟ انت ما داير انا، انت ما مشكلة، كل مرة تلقاني في live تشبكين ما بترس عرسك ما بترس يا بنت الناس. انا عرفتك شنو؟ انا مفترس عليك، اعمل لك شنو؟ انت راجل يوم راجل كركعوبه يا اخوي، راجل خرده. لا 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 دقيقة، انا في مرة انا راجل انا خرده، انا لي راجل عمره 17 18 سنة يا ولد الحلال. ده انا لي راجل عمره 16 17 سنة، راجل يعيشني في حياتي. اما لي راجل عمره 40 سنة شنو يا اخوي؟ يعيش معي 10 سنين ويموت يعني يا انت اخوي. دايرة، لا دايرة راجل عمره كم؟ انا ده لي فرح صغيرون عمره 14 16 يا اخوي، ليه بقى زي راجل كبير زيك زي ده يوم راجل؟ انت عمرك كم؟ انت عمرك كم؟ انا عمري 26 27 سنة يا حبيبي. وداير راجل 16 17 70. ايوه، ده راجل 16 17 يا اخوي، في شنو؟ ما بعرس ولا ما صغيرة، لسه كل شيء تمام، ما في حاجة ترهلت. لا لا لا، دي شغله دي، اذا الشغلة دي يعني لا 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 لا، يعني انت عندك النية تتزوج ولا صغير؟ طبعا ده ولا صغير يا اخوي، بعرس انا عرس راجل كبير شنو؟ يوم موت. يعني عندك زوج من قطر وعندك زوج من المانيا. يلا هينا ده اجري. لا لا لا، انا داير ما كل مرة تلقاني في live انا بتزوج، انا زي مرتي يا اسمك، عملت لي مشكلة مع مرتي يا زول، ما كل مرة تلقاني يا زول، تحترم نفسها يا اسمي. ما كل انت مرة تلقاني. تناخسه وانت اللي دايرة. لا انا ما داير، انا دايرة. انت سالتني منها قبل، قلت لي نادين وين نادين؟ انت شكلك بتحب ما انا الاولاد. داير اشاكلها، داير عشان قاعدة في علبة ثانية ما تجيب سيرتي. والله ما اعرف، انت شكلك بتحب الاولاد، عندك ميول. هاي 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 يا اسمي، ما تخرب، لا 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 يا الشيخ، هاي انا زول محترم ومن اسره محترمه وزول اعلامي كبير و شوف يا اسمي. شوف يا دقيقة، عين اسمعني، اسكت دقيقة، داير اتكلم معاك انا اول حاجة. نتالي لو سمحتي اسكتي، ولا لو سمحت اسكتي يا نتالي. نتالي ده يقول هو ولد، انت يا نتالي ولد ولا بنت؟ ولد. ولد، ده ولد دنقلاوي يا حبيبي، يعني ما انه خلاص ربى شعره خلاص بقى شنو؟ بنت. ده ولد اللي قدامك، ده ولد، لكن المرأة معروفة، المرأة بتاع عيلالة دي يوسف، بتاع عيلالة شعرة، بتاع عيلالة المرة جسمها. منو؟ المرة منو؟ انا يا اخوي، ده كله ما مرأة؟ لا دقيقة دقيقة، هاي لا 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 دقيقة. حكاية تكونوا قام فرفر. دقيقة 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 دقيقة، لا لا لا، نادين انت خليكي زولة محترمة. انا محترمه وهي انا هذول عيانه كمان، مش ما محترمه. انا لما اجي اعرس على زي راجل كركعوبه زيك يا المفترس. لا لا، ما انت ممكن كله انا ما كل مرة، انا ولا ده لي فرع صغير، ده لي فرع مويته نظيفة، عارف كده مويتك تكون انتهى ذات عمرك 40 سنة ولا 45 سنة، عارف كده يا المفترس؟ ما تجيب لي سمعه يا اخوي، تجيب لي سمعه، ما ادك شنو يوم راجل كبريت، انت خلاص انتهيت. بس ايوه، لحد انا داير ايه انا انا داير بس. ايوه، انا اعمل لك شنو انت؟ انت منو ذاك؟ وانا اعمل لك شنو انت؟ وشنو انت؟ انت راجل بيت ما عندك زي الناس، قاعد في عربيتك 24 ساعة تردم في الناس، بيت ما عندك. صح حقيقة. انا قلت لك فرح صغيروني عمره 16 17 سنة، اجيبه هنا اوروبا، اقعده معي، احضنه واحتويه وانا اربيه وانا كل شيء تمام. تريد منتهك منتهك. معقولة بس يا المفتري؟ شيخه. يا اخي انت عامل 80 عملية بتاعت التجميل يا اسمك. لا، اعمل عملية تجميل بمزاجين يا حبيبي صغيرة. المرأة مجرد ما انت تحصل ممكن 30 سنة تعمل. لا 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 دقيقة، ممكن. المرأة لا لا لما لا توصل لا. 30 سنة بتعمل عمليات. شوف يا لكن انا ما لا وصلت لا لا. 30 ده من عمليات من هسه عشان اكون سمحه. لا لا لا. انت سامحه يا الشيخه، انت سامحه. قال لي لا الله ده يجيبك. انت السماحة كلها. بالراس هاي بس انا ثاني نادين، شوف، لا اله الا الله، ثاني ما تجيبي تقول لي انا تلقاني في live تقول لي ده نتزوج ولا كلام زي ده، لانه انت اتزوج اعمل لك شنو يا المفتري؟ تطلب كم متر يا اخوي؟ انت راجل هذا وشك لما توقع كله تجعد، امشي اعمل لك بوتوكس يا اخوي. اعمل لك شنو يا اخوي؟ انا ما بس دايراك. ادينا شلاليفك عشان ما ذاك ممكن. الراجل ذاته لما يكبر، اسمعني هنا، الراجل لما يكبر شلاليفه بتكبر صغيرة، عايز شلاليفك كيف صغيرة عادي كده، يعملوا بها شنو دي؟ شوفي. تتكلم كيف انت يا اخوي؟ ايوه، عشان ما تخرب لي سمعتي زي. ما سمعتك يا اخوي، سمعتك يا اخوي بتخاف منك. بس عشان انا بسببك انت والله كنت داير امشي الشارع والله. طيب. وحات الله يا يمه. بعدين والله يا بعدين يا المفتري، دقيقة اسكت دقيقة، اقول لك كلمة واحدة. والله يا المفتري، قسما بالله ما تسمع لي كلام الكومنتات دي. انا اللي قدامك دي خليني كده من الناس اللي بيطلعوا الحاجات، اللي بيخطوا الحاجات. انا دي اتحدى اي مرة اقعد مع مرة كده في غرفة واحدة ومعانا تحقيقه، قسما بالله اتحدى المرة دي تخلي المرة تقعد معي انا تقول لي داري كتي. قسما بالله الصورة اللي قدامك دي مرة زي المرة يا اخوي، خلي طلع لي حاجة. هي. لكن انا انت ما دايراك، وشك ده ما دايراه، لانه وشك براو زي الورر. اعمل بك شنو؟ داير لي فرح حلو.